ندوزو دابا لنفس البلاصة، غنمشيو ل رونديفو مود كرياسيون. نفيرمي هادي، نفيرمي هادي، منسجلوش هاد لا لين لأنها هي مهم، خصنا نعمرو ان بوزيسيونمون بور لانستون. وي، دونك نرجعو لمود كرياسيون ديال رونديفو. هاهو نورمالمون لايدي ديال الباسيون راه نيميريك، ولكن خصو يكون عندي لي شوا. هو ما يكونش زون دو تكست، غيكون ليست ديرولونت. لوريجين واش طابل، روكيت، ولا ليست فالور، ولا ليست دو شون. غنقول له طابل روكيت. دونك هنا هاد طابل روكيت شكون، واش غنتبني عن طريق الريزولطا ديال شي روكيت، ولا غنبني عن طريق شي طابل شنو غيكون فيها. حنا كنهضرو دابا على لا كولون اي دي باسيون. دونك هنا غنديرو، غنقول له السورس ديالو هو من لا طابل باسيون. شحال من كونتوني ليي؟ واحد. نومبر دو كولون واحد. اون تيت كولون، دونك واش عندي شي اون تيت، يعني يكون تبالي شي حاجه في لا كولون لارجور د لا كولون ما عندي بها. دونك هنا ماشي هكا. دونك درنا له formulaire modifier les autoriser plusieurs valeurs non, autoriser les modifications de la liste de valeurs لا، يعني مكاينش نموديفيها من تما. ليميت لا ليست، يعني ما نقولوش انا ليميتي في 10 ديال لي فالور ولا شي حاجه. العدد ديال لي نقدو يتافيشاو اون باراليل قلت له 16. دونك هادشي كيبان هو هداك. وغنفيرمي، غنديرو هكا اونغوجيستري. نرجع لا طابل ديالي رونديفو، كليك، نمشي ناجوتيو شي واحد. حنا دابا هضرنا على باسيون، هذا هاو عطاني 3 بلا ما نمشي عاد نقلب على شكون هو عطاني 3. دونك نفس الحاجه من ليدونتيفون ديال لاسيستون. غنمشي للرونديفو ديالنا مود كرياسيون. غادي خلاص خصنا نعمرو هنايا هاد لا لين هذا كامل وصافي، ما بلا ما نعمرو. باينه القصه كيفاش. دونك هنا وي طاب اسيستونت، لا غاد حنا طاب. واخا نديرو هنا 9 باش نفكو. نرجعو دابا للرونديفو مود كرياسيون. رولاسيون مود كرياسيون. ها حنا طلع. غنمشي دابا ليدونتيفيون ديال ايدونتيفيون اسيستونت. غنكليكي هنا زون دو تكست، غنمشي نديرلو زون ليست ديرولونت. اوريجين سورس طابل ولا روكيت، دونك ها طابل ولا روكيت. الكونتوني ديالها، دونك هنا كتعزل شكون هي، يعني نقدر نديرو روكيت وحده اخرى. دونك انا غنبقى لا فيرمي هادي لان ماشي هداك الهدف. اللي نعزل من ديك البلاصه غنكليكي هنا، غنكليكي على اي اسيستونت. هاي دونك هنا تيعطيك متخرجو كذا، داكشي معنا نديرو به. تقريبا هادو كيبقاو كيما هما. فيرمي اونغوجيستري، ونرجع لا طابل رونديفو. نشوفو لاسيستون شنو يعطيني فيه. هاهو تيعطيني لا فالور. دونك شكون اللي نقدو عاوتاني نتيستيوه. غنمشيو واحد الحاجه ديال هاد البري اللي كيبان لي هنايا. باغ اكزومبل قالك اسيدي لو حنا دوفيز ما خصناش يكون عندنا الدرهم، عندنا شي دوفيز واحد اخر. دونك هنا راه عندنا نسيليكسيوني هذا. غنمشي هنا بانو دو كونفيغوراسيون. لا بغيت ندخل شي دوفيز واحد اخر، بانو دو كونفيغوراسيون. غنمشي غنرجع هادشي هذا بتيت ايكون. غنقلبو على ريجيون اي لونغ، ريجيون اي لونغ. لا بغيتي تبدل دي شي عمله واحده اخرى، حيت الدرهم ما كتكونش باغ ديفو، يعني الدرهم حنا ديجا دخلناها باش بات لنا تما. ها هي ريجيون. غنمشي لبارامتر سوبليمونتير سيمبول مونيتير وندخل العمله. حنا نفرضوا ان العمله ديالنا هي اوكا، انا دخلت اوكا. نقول له ابليك. دونك هنا كتقول له يعني الرقم البوزيتيف كيفاش كيتكتب، النيجاتيف كيفاش كيتكتب.
السيباراتور ديال الديسيمال كيفاش يكون، النومبر ديال الديسيمال اللي يقدروا يكونوا باغ ديفو شحال يكونوا. دونك السامبول يعني كيف فرق ما بين لي شيفر، جروبمون ديال لي شيفر يعني شنو يدير بيناتهم، واش يلاقيهم، واش يدير بيناتهم فيرغول، يعني الارقام الكبيره كيفاش يحطهم. كدير اوكي، اوكي وتفهم. فيرمي هاد لاطابل هادي، نمشي نفتح لاطابل رونديفو، ما اكتواليزاش هاديك، غنقلبو نورمالمون سامبول مونيتير، غنفيرميوها ونفتحوها لأن دابا العملة اصلا مبقاش كاينة. نفيرمي هاد لاطابل كونترول اس، اونغوجيستري، اونغوجيستري روكيت 11 اونغوجيستري. نفتحو عاوتاني لا باز دوني ديالنا، ها هي فيرمي، نفتح رونديفو، ما تبدلاتش بلوس افيشي شون في بكذا فين متسد العملة. نرجعو لاطاب مود كرياسيون، نرجعو لديك مونيتير. مونيتير شكون هي مونيتير؟ مونيتير هي رونديفو راه عندو البري، هذا مونيتير. دوك ها هي الفورما، شتيو الفورما اللي دايسة هي هادي. دوك هنا ها هي اوكا ديالنا هي هادي. دونك هنايا نديرولو في اونغوجيستري ونفيرمي رونديفو. دوك ها هي اوكا رجعت لنا هنا.